واش عندنا دوك رضوان؟ القرطه. ايه استنى يا جماعه، اسمعوا مليح باه تفهموا، حلوا وذنيكم واسمعوا. على بالكم باللي الدولة الجزائرية مركزه على الفلاحة قلنا والسياحه. الفلاحة ماشي قضية غير بطاطا طلعت هبطت، ها البطاطا ها البصل، كاين حوايج واحد اخرين بالملايير. الفلاحة راهي قضية كبيرة. على بالكم باللي الاصل تاع الفلاحة في اي دولة الزريعه. الدولة المحترمة تحترم نفسها، تخبي الزريعه في بنك. زعما قال هذه الزريعه تاع البطاطا نخبوها، ما نستناوش يجيبونا زريعه مسرطنه فيها السرطان وفيها لولادنا. الزريعه تاع القمح كيف كيف نخبي شوية باش نولد منها بزاف من التكاثر. الزريعه تاع اللفت، الزريعه تاع الزروديه، تاع الفول، تاع الدولة الجزائرية دارت غلاف مالي كبير، دارت بنك تاع الزرارع والجينيات هذو. وين؟ في براقي. هذا البنك عنده 10 سنين وهو مبني قاعد abandonné abandonné. علاش؟ جرب عدور وقال لك الغلاف المالي ما كاش، الدراهم تاكلوا فيه مش طيح ورديح. مهرجان نولو، مهرجان فوفو، ورقصني يا جدع ب 20000 اورو وقاعدين. والصح المفيد المستقبل تاع الاجيال سامحين فيه. اعطاك القضية تاع بنك القرط، هاي لك المعهد، هذا المعهد الابحاث الفلاحية والزرارع جاي في براقي تبع وزارة الفلاحة. هاو ليك دخلنا ليه صور حصرية حصرية للنهار، النهار يخدم غير الحصري. علاه يقيروا منا احنا؟ علاه؟ خاطر نخدموا غير الحصري. هذا مكان قضية تاع قيره قيره بارك قيره، نخدموا غير الحصري. الحصري l'exclusif ولا يسموها. ها احبس احبس. وزارة الفلاحة والتنمية الريفية، المعهد الوطني للبحث الزراعي الجزائري، محطة البحث والتجريب، هكذا l'exclusivité. المهم هاوليك المعهد، اطلق المعهد، هاوليك المعهد، اللهم صل على النبي، ملايير تبنى. والسبه تاعها واش؟ ال bureau d'études قال لك زيدوني الدراهم، augmentation في الاسعار في الاثمان، حبس لنا مشروع الوحيد في الجزائر. هاوليك بنك الجينات تاع الزرارع. وش ولا البنك هذا في عوض يكون تاع الزرارع وقاع تاع مستقبل تاع الفلاحة في الاجيال، ولا بنك تاع قرط، ولا مخبين فيه قرط والتبن. والنوي النوي راح للبنك تاع القرط ولقيه مخروبه، ولقيه مخروبه، لقيها مخروبه، ولقيها مخروبه، لقيها مخروبه، ولقيها مخروبه، الفلاحة مخروبه، الفلاحة مخروبه، السياحة مخروبه، السياحة مخروبه، والفلاحه مخ ها يا جماعة ما تقولوش النويه راهي، النوي راهي يا قلنا خلي كمل رضوان. صور حصرية يا عباد الله، والله يا الصور دي، ها شوفوا، والله يا الصور دي ما تشوفوها في قناة واحدة اخرى. في النهار برك، في النهار، النهار يخدم غير الحصري. ورانا قلنا باللي المستقبل غير الحصري، والو المنافسة شرسة. يا ولقاها مخروبه، ولقاها مخروبه، ولقاها مخروبه، فلاحة مخروبه، والسياحة مخروبه، ولقاها مخروبه، ولقاها مخروبه، ولقاها مخروبه. يا عباد الله، هذه يا عباد الله مستقبل تاع الاجيال يلعبوا به الذيابه على جال مليار زوج ملاير. قال لك ال financement. هذه قضية تاع البحث العلمي، قضية تاع الفلاحة وقضية تاع البحث العلمي، les recherches، الابحاث. دوك نوريكم البحث العلمي واش راه صار ثاني فيه. المهم الذيابه تاع الفلاحة اللي راهم صابوطين الفلاحة، ونكشفوكم ان شاء الله، غير ما تخافوش. هابطين، زيد واحدة، زيد واحدة، هات لك يا رضوان.